بيكم في فيديو جديد. النهاردة مع بعض هنصلح جاكيت بويز. عندنا البادجات اللي انتوا شايفينها دي كلها، وهو دوت الجاكيت بتاعنا البويز اهوت. هنصلحه. هو انتوا زي ما انتوا شايفين البادج بتاعه طالع، وانتوا عارفين بادج المصانع. هننقي البادج دوت وهنحطه، وهنحط بادج تاني برضو من الناحية التانية على البادج البويز. ما ترموش اي حاجة، احنا هنصلحها معاكم في قناتنا. زي ما انتوا شايفين اهو ده شكل البادج اللي احنا نقيناه. دلوقتي مع بعض هنعرف ازاي نلزقه على الجاكيت بتاعنا، بحيث ان هو اهو دوت. تمام. هنجيبه مع بعض شريط فازلين، اسمه كده شريط فازلين، بتجيبيه من عند اي ترز. هو رقيق كده ورفيع، بيلزق البادجات. دي بكرة منه، هناخد حتة منه لكل حتة احنا هنلزق، وهنثبت كويس جدا عشان ما يطلعش. ده شكله رقيق كده وحلو، بيلزق بسرعة. هنقطعه زي ما انتوا شايفين، وهنحطه في كل حتة في البادج عشان البادج ما يطلعش مننا. زي ما انتوا شايفين كده اهوت. بنقص حتة حتة وبنحطها. طب ازاي بقى هنثبت على الفازلين ده ان هو يلزق في البادج؟ هتشوفوا مع بعض. كملوا الفيديو، متنسوش لايك وشير وسبسكرايب للفيديو، ادعمونا عشان نستمر. اهوت بالشكل دوت كده قربنا نمليه كله من الشريط الفازلين. لازم كل حتة متخلاش من فازلين، شريط فازلين، عشان تمسك ما تقعش منكم، وهي استحالة تقع اصلا. البادج ده مش خياطة، البادج ده بنستخدم منه بكرة فازلين، وهتشوفوا قدامكم دلوقتي في الفيديو بتاعنا النهاردة اهوت. بنسويه، ولازم على الاطراف اهم حاجة هنشوفه دلوقتي. اهوت تبته كويس جدا بالشكل الجميل ده لكل حتة في البادج. حتى لو اخدت بكرة الفازلين كلها مش مهم، مع ان بكرة الفازلين كبيرة ما تخافوش. بعديها هننزل بيها كده على الحتة البايظة اللي عندنا، وندخل الفازلين جوه كده عشان ما يبانش ان احنا لازقينه في فازلين، يبان ان هو اصلا كده مش بايظ ولا اي حاجة، ولا حاطين له فازلين ولا حاطين له بادج احنا من عندنا، هو جاي كده. تمام. واحنا زي ما شايفين بالشكل ده هنخبي كل الفازلين اللي طالع ده اهوت. وده شكله بعد ما خبينا الفازلين. لسه طبعا ما لزقناهوش، وهتشوفوا دلوقتي ازاي هنلزق بالمكوى. اهي المكوى بتاعتنا، وهنبدأ نفرده كده. مسك نفسه زي ما انتوا شايفين اهو. بص ما بيطلعش من الجناب خالص، مستحالة. تمام. من جوه مش باين ان احنا لازقينه خالص، هو ملزوق من بره بس. ونكفي تاني كده ونتأكد على الأطراف، عشان الأطراف ممكن تطلع البذر، فلازم تبقى كلها ماسكة نفسها اهوت. بنثبت برضو على الأطراف عشان الأطراف دي أهم حاجة.
عشان ما تخليش البادج يبقى طالع كده وشكله مش لطيف. اهوت على كل حتة لازم المكوة تمشي عليه. نقوا البادج اللي انتوا عايزينه، مش شرط اللي احنا جايبينه، عادي. اهوت اكدنا على الاطراف بالشكل ده. لازم نفضل كده كتير عشان يمسك نفسه، عشان الفازلين ده محتاج ان هو درجة حرارة سخنة من المكوى تكويه تفرده يمسك بقى فيها. تقدروا تجيبوا الفازلين ده شريط فازلين، مش فازلين تاني، هو شريط فازلين بتجيبوه من اي مكان يكون فيه بتاع خياطة، عشان ده ليه برضو علاقة بالخياطين. كويناه اهوت. يا ريت ما تنسوش تدعمونا لايك وشير وسبسكرايب للفيديو، شاركوا لاصحابكم كلهم عشان نستمر ونعمل لكم حاجات تانية كتير تفيدكم. ماشي، نمشي عليه بالراحة كده. ده بعد ما خلص الحمد لله، ماسك نفسه ما بيطلعش زي ما انتوا شايفين، من غير لا خياطة بقى ولا مكنة ولا اي حاجة، ولا تودوه عند الراجل يعملهولكوا. لا لا خالص خالص، مش لازم تكاليف. انتوا هتجيبوا شريط الستان والبادج بتاعكم والجاكيت اللي عايز يتصلح. وبالشكل ده احنا عملنا البادج الاولاني. ده البادج التاني، ده شكل البادج اللي لازم يتحط له فازلين. في انواع من البادجات ما ينفعش يتحط لها فازلين، بتبقى خياطة، لازم تاخدوا بالكم من الحتة دي. اهوت ده شكله بقى البويز بتاعنا. تعرفين بتاع المصانع بيبقى اي كلام طالع لك وكده، مش عارفين تطلعوه مش مهم، بس لو يعني في اطراف باينة، لو في مقدرتكم انكم تشيلوها تمام، مش في مقدرتكم جيبوا بادج على مقاسها. اهوت ده البادج بتاعنا التاني. اللي هنعمله هنحطه على القماشة بتاعتنا اللي احنا الجاكيت اللي احنا جايبينه، جاكيت جديد. خسارة ان احنا نخسره وهو جديد وموضة وحاجة جميلة، مش عايزين نخسره. نقدر نصلحه، لو بقى شكله مش لطيف البادج بتاعه واقع نقدر نصلحه. انتوا عارفين ده بادج ستيكر فلازم يطلع مع الغسيل، مش مهم خالص. احنا هنغطيه دلوقتي البادج بتاعنا اللي احنا هنحطه على البادج البويز. هنحط شريط فازلين، هنغرقه فازلين. تمام، زي ما انتوا شايفين. هيبقى فاخر من الاخر يعني. اهوت بنقصه زي اللي فات بالظبط وبنحطه كده. نقوا البادجات بتاعتكم، ما تنقوش اي بادج تفكروا ان هو بيلزق بالفازلين. في انواع من البادجات بتبقى مخياطة، انصحكم تجيبوا ابو فازلين عشان ده هيوفر عليكم جهد كبير جدا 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 من انكم تقعدوا تمشوا بالمكنة عليها. لا لا، الفازلين هيوفر عليكم ده بالمكوى وخلاص. اهوت ثبتوا وحاولوا انكم تظبطوا ايديكم. لو في حتت زيادة تقدروا تحشوها جوه البادج قبل ما تحطوه على المكوى، عشان لو اتحط يا تقصوه يا اما خلاص بقى
تفكوه تاني، بس ما انصحكوش عشان مش هتعرفوا تفكوه لانه هيبقى ناشف وماسك نفسه جامد كده. عشان كده انا اخترت الفيديو دوت عشان اعمله لكم، عشان افادكم، وان شاء الله اكون فدتكم. ودعمونا دعمونا عشان نعمل لكم حاجات تانية احلى واحلى واحلى من اللي انتوا شايفينه قدامكم. هنعمل دوت خبوا الفازلين اللي طالع كويس عشان ما يبانش ان هو معمول مش شارينه من بره، عشان نخلي هدومنا زي مصانع. احنا جايبينها طبعا من بره، بس عايزين ان احنا نعملها في البيت بس يبان ان احنا مش عاملين حاجة، فدوت طريقة جميلة. تبتناها وخلصناها اهوت. هنجيب المكنوة بتاعتنا ونبدأ نكويها بالشكل ده. تبتوا على الاطراف زي ما قلت لكم في البادج الاولاني، ده اهم حاجة عندنا اهوت. شكل جميل جدا، صلح اللي باظ. اهوت ده بقى شكله لما بدأ يمسك نفسه شوية. جميل جدا، وطريقته سهلة وبسيطة، موجودة في كل بيت، ولو مش موجودة متوفرة في جميع المحلات اللي حواليكوا. تقدروا تجيبوها وبأقل سعر بدل ما تروحوا عند خياط وتاخدوا منه فلوس ياما. نقدر نعملها مع بعض هنا في القناة بتاعتنا. ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من قناتنا. اهو ده شكله اما خلص، وده الفازلين اللي احنا استخدمناه في البادج التاني اللي هو دوت. في فيديو تاني ان شاء الله. اتمنى ان انا اكون ساعدتكم وافدتكم. الى اللقاء في فيديو جديد.